قص محمود هتمشي بيقول القمر ها وهيجينا من الناحيه الثانيه اقول لكم فين. طيب محمود تمام ابو جمعه تمام ما حدش بس احمل على الحيط بس هو اهم حاجه ما تلمش الحيط لو سمحت حاسب اللي دوست عليه خير يدوس على حاجات غريبه دي البلد المقدسه دي ليه ده عماله ايوه هتشتغل هنا لاكش هنا تعال اشتغل فين لا تعال هنا خش عليه ولا حاجه من ليش ولا مسك الكاميرا بيقول عمرك ما عملت معي شوف يا اخي جالات